تسمع عن حرب قامت علشان كوباية شاي؟ في القرن ال19 الصين كانت قوة كبيرة وكانت مقفولة على نفسها، مش عايزة أي حاجة من الغرب، لكن الغرب وخصوصا إنجلترا كانوا عايزين الشاي الصيني جدا. طب إيه المشكلة؟ طب ما يشتروا منهم. الصين بتاخد فضة بس قصاد الشاي بتاعه، والفضة بدأت تخلص في أوروبا. إنجلترا بقى فكرت في حل شيطاني، إحنا نغرق الصين بالأفيون، وبدأت شركة الهند الشرقية البريطانية إنها تصدر الأفيون للصين من الهند. ولما الشعب الصيني اتعود عليه وبقوا كلهم مدمنين، حصلت كارثة في البلد. الإمبراطور الصيني شاف إن البلد بتتدمر، فقرر إنه يوقف تجارة الأفيون ويحرق كل المخازن. ساعتها إنجلترا اعتبرت إن ده إهانة وقامت الحرب. حرب الأفيون الأولى بدأت سنة 1839 وانتهت بهزيمة الصين وتوقيع معاهدة نان كينج سنة 1842. الصين دفعت تعويضات وفتحت موانيها للتجارة وسلمت هونج كونج للإنجليز. ومش بس كده، بعدها بكام سنة قامت الحرب التانية واللي كانت أسوأ، وكل ده عشان شوية شاي. فما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة لو لسه مش مشترك، وسلام.